عندنا ربع ساعة الربع. Boom boom، ومو mythic plus، بس ال server بيطفي، فعندنا ربع ساعة. تعال، انت وين قاعد؟ اخر الدنيا وتتل، لا تموت. Oh shit، oh shit، تتل، راح اموت. لا، كني سحبت كل شيء. لا، جايكم زاق بالجدر. ايوه تتل ريال. تدري لو انا والله شفطك يا عمي، كيف تسحب تنك؟ والله ما ارجع لو انا، بس لا لا، زلم زلم زلم. ودي اعرف قدام ايش صاير. تكفى، 13 دقيقة يمدي ولا لا؟ Shit، 12. بطل cooldown ات باي شقة. Boom، يمدي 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 يمدي. كفو كفو تتل، كفو. إيه هذا طبعا ما فكر يجيني الا لما نحن هنا خلصنا. تتل، تتل، ايش سوى؟ اخ بروح، ماكو وقت. اخ اخ. اخ ليش ليش سويت؟ اخ، يعني ما صار شيء الا لما ماكو وقت. اخ، shit. تكفى، لحظة، خليني يا معود. وي ما الليل شوية، ليش شي؟ اخ، اي تم تم تم. Yo، risky هني. يمدي يمدي الربع، يمدي. مو تطبون وتموتون. ولا مت ضحك. Shit، ولا بطني شد من الضحك. ايوه ممتاز. ايوه تتل ريال. ايوه الرابع، كنا خلصنا. اي leave instance.